مين فينا ما بتقولش ان الحوض بتاعها نضيف، وان انا حوضي دوت الطبق الكبير واللي يعني بصوا كلنا حوض المطبخ دوت عندنا طبق كبير فعلا، وكلنا بنحاول ننضفه عشان خاطر لو حاجة وقعت فيه نجيبها ونحط يعني اكل اي حاجة وقعت فيه. تمام. اولا انا مش من بصراحة يعني كده انا مش من مشجعين ان احنا نغسل اللحوم او الخضروات في حوض المطبخ مهما كان نضيف ومهما كان يعني بصي محافظة عليه ومش بتعملي فيه اي حاجة وهو الطبق الكبير فعلا. بس برضو ارجع واقولك لا، انا مش معاكي في غسيل ان انت تغسلي طيورك او تغسلي اللحوم والخضروات في حوض المطبخ. ليه؟ هوريكي بعينك وهتشوفي. انا كتير بدخل عند اخواتي قنوات وبلاقيهم بيغسلوا في حوض المطبخ واقول لهم بلاش، اعملوا معروف ما تغسلوش في حوض المطبخ. احنا شايفين الحوض من بره حلو وتمام، ما هو دوت اللي ظاهر دوت من بره، لكن من جوه اللي من جوه اللي هتشوفوه دلوقتي معايا حاجة ربنا ما يوريكم. هتقولي لي طب ما يمكن انتي مش نظيفة، هقولك والله العظيم يعلم ربنا انا هبقى نظيفة. انا لو مش من نظيفة هبقى نظيفة عشان خاطر صحة ولادي، عشان خاطر صحتي. لو مش هماني صحتي عشان خاطر صحة ولادي. مفيش حد فينا الا ما بيحاول ان هو يبقى في غاية النظافة وكل حاجة عندك متعقمة وكل حاجة نظيفة وزي الفل، الا عشان خاطر ايه؟ ولادك وتحافظي على صحة ولادك. بصوا هنا، دي دي المصفاية بتاعت الحوض. الكارثة دي حصلت لي ايه وانا يعني انا مش قصدي طبعا افك ولا الكلام ده كله، انا بغسل المواعين عادي. حتى لو تلاحظوا الحوض مش نظيف وفيه دهون اهوت يعني مش متلمع وكويس، علشان كنت بغسل المواعين وفجأة لقيت المية ربنا ما يوريكم اللي هو البتاع دوت باص، اللي هو ليه فترة يعني والله ليه أكتر من سنة، والله أكتر من سنة يعني حوالي سنتين عندي متركب كويس وتمام. واللهم صل على النبي. ده دليل على ان انا بحافظ على حاجه نظيفه، لان انا لو مش محافظه على حاجه نظيفه كان زمانه اتسد من زمان والدهون والرواسب يعني اتكونت عليه من جوه وسدته وبقيت اغيره مره واتنين. لكن والله ده دليل على ان انا دايما ايدي في الحاجه، ودايما بحاول ان انا ايه، احط ملح وملح ليمون وميه بتغلي وبسلكه اول باول. بس عايزه اقولك ان ده كله برضو مش بينضفوا زي ما احنا متوقعين وزي ما احنا ايه شايفين ان هو لا ده نضيف وده حوض نضيف ما بيحصلش فيه حاجة وانا محافظة عليه. ايوه محافظة عليه من بره، لكن من جوه ما تعرفيش فيه ايه. وانتوا شفتوا اهو بعينكم، شفتوا المصفى بتاعت الحوض عامله ازاي من بره نظيفه وزي الفل ما فيهاش حاجه، لكن تقلبيها من الناحيه التانية اللي هي اللي من جوه ما ادراكي، شايفه الرواسب وشايفه الاتساخات، حاجه ربنا ما يوريكم. فنصيحه مني يا بنات، كل اللي بتغسل طيورها او خضرواتها في الحوض بلاش. مش يعني هو عندك طبق كبير اغسلي فيه اضمن واحسن وزي الفل، مش هيجرى اي حاجه. نصيحة مني، نصيحة مني، ما تغسلوش في الحوض. اديكم شفتوا والله العظيم السيفون بتاع الحوض دوت ليه اكتر من سنتين، والله كمان مش سنة، اكتر من سنتين عندي زي الفل. ما فيش غير لما اللي خلاص جاب اخره عمره الافتراضي خلص، اللي هي الجلد بتاعه دوت او البلاستيك بتاعه نشف خلاص، فالسيفون اتقطم نصين. انا ما وريتكمش السيفون كله، وريتكم يا دوبك المصفى بتاعة الحوض. شفتوا الرواسب عليها من الناحية التانية عاملة ازاي، حاجة ربنا ما يوريكم. لا يعني نصيحة مني ما ابدا ابدا مهما اتزنقتي ومهما شفتي حوضك نظيف ما تغسليش في الحوض بتاعك لحوم او خضروات. هاتي طبق كبير واغسلي فيه زي الفل، مش هيجرى اي حاجة، وبعد كده تشطفيه وترجعيه مكانه زي الفل. بصوا هنا ركبت السيفون الجديد خلاص، اللي هو القديم رميته ودوت السيفون الجديد ركبته ما شاء الله. يعني احنا عادي يعني عادي، ده سهل تركيبه. يعني لو سألتيني وقلت لي طب انت عرفت تركبيها اقول لك ايوه سهل تركيبه جدا. ودايما بقول لكم مش لازم ان احنا ايه يعني نلجأ للي هو مثلا السباك والكلام ده كله الا في الضرورة القصوى اللي هي خلاص حاجة انت مش هتعرفي تعمل، لكن حاجة زي دي سهلة جدا. حبيت اعمل الفيديو دوت علشان خاطر دايما انا ما بشوف ناس بتغسل الخضروات واللحوم في الحوض، لا مهما كان نضيف حوضك ومهما ان انت شايفاه نضيف وزي الفل، عايزة تغسلي في الحوض كل يوم اخلعي السيفون ونضفيه.
دي الطريقة اللي ممكن اقولك ان انت ماشي في الوقت دوت انت تغسلي فيه. بص هنا بقول لكم ان انا نشفت هو المطبخ من جوه، الحمد لله ان انا فرشه فيه البلاستيك ده، علشان خاطر لو مش فرشه فيه البلاستيك ده كان الخشب باظ عندي، ويعني ده خشب، انا مطبخي خشب، فايه الميه كانت هتبوظه وتدخل تحتيه وتعمل عفونه والكلام ده. وزي ما انتم شايفين ان المطبخ بتاعي محطوط على الارض. وهنا الكيس دوت بقول لكم ان انا هلفه على حوالين الماسوره اللي هي دخلت فيها السيفون، وهلزق بالبلاستر عشان اضمن ان مفيش اي تسريبات ولا اي حاجه تخرج من اللي هي ايه الفتحه بتاعت المواسير وكده. وخلاص لمعت الارض بعد كده بكلور بقى، بديتول، بالموجود عندك. لمعت الارض وظبطتها كويس جدا جدا وعقمت الدنيا، والحمد لله رب العالمين اتسترت معايا. والحمد لله ان انا يعني دايما فهمي او دايما ان انا ببقى مقتنعة بالحاجة على حق. يعني انا اول مره والله العظيم اشوف السيفون من جوه. يعني الحمد لله دايما بقول لا، ما مش هغسل في الحوض، ده اقتناعا مني ان انا ما شفتش قبل كده والله السيفون، لان دي المره دي هو طول عندي جدا، بقول لكم اكتر من سنتين مركبه السيفون وايه. وشفتوا بقى الرواسب اللي من جوه. فنصيحه مني بلاش تغسلوا خضرواتكم ولحومكم في الحوض، هاتي طبق واغسلي فيه. معلش طولت عليكم، وبس انا والله يعني ربنا يعلم ان انا دايما بحب اخواتي وبحب ان انا افيدكم باللي عندي. وربنا يا رب يبارك فيكم ويديكم الصحة والعافية ويبعد عنكم اي مرض، يا رب يا رب يديكم الصحة والعافية ويبعد عنكم اي مرض. اللهم امين يا رب العالمين. وهنا دي بقى صينية كنافة عاملاها بالقشطة. قلت خلاص بقى اطلعها، كنت حطاها في التلاجة اطلعها واوريكم بقى ان انا عملتها مع نفسي. بس ان شاء الله باذن الله لو عجبتكم هعملها معاكم. حلوة جدا جدا. ودي كنافة بالكريمة اللي هي الكريمة الكدابة، اللي هو عبارة عن اللهم صل على النبي نشا ولبن وسكر وبس على كده. ولو عندك شوية كريمة حطيهم زي الفل، ما عندكيش خلاص. وده كان الفيديو بتاعي، يا رب يكون عجبكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.